وفيصل شو الحركات؟ اليوم ضغط وحركات. فيك اليوم يا ابو علي. اضغط المضغوط. اسمع ما يندري ايش حاط فيه ضفادع. سويها. سويها. ها؟ عروني. خضار وحركات. ايش ناوي عليه؟ مرقة لحم طول عمرك. مرقة لحم. عرس زبير. نعيمي. نعيم يا اخو عليك. حب قلبك. تلاقي يجي من؟ ما يندرى. لا والله شيء يحب قلبك. نشوف هذا حل مكرون ذاك اليوم. اوه استوى خلاص. لا باقي بعد. ايش تنتظر؟ حط الخضار الحين. يلا صح يستوي معه. باقي عليه شوي. لا على ما تحط شو اسمه. اما حط الخضار الا اموره طيبه. حط الخضار الحين. هذا متعجب شلون تحط هالخضار في هالجزر الصغير. لا بنحطه كامل ما يكفي. دور لكن بعد بتحط العيش عليه. لا العيش الحوالي ما ادري بك. صحيح. انت بناكل الفجر؟ لا ادري بك. بكنس بكره بنصوم. الله بس ايش نقصن هذا؟ شلون نقصنها؟ مرقوق. الخبز مرقوق. خبز رقاق خلاص. الله. جيب الصينية وفقعها يمها. انا بزاقد. ابو هارون يلا فرش. يلا فرش. اسمع جيب حسين كم ورا السيارة خليك ورا السيارة خلي غرشت انا واحد وانت واحد اسرع. انت خليك من هنا وانا من هنا. اصبر الحين بيخش. اصبر ايش في تاخر ذا؟ بالعناد الحين ها متاخر. نزل راسك يلا خليك من وخر على السيارة رجع عليها وخر. لا الله يهداه هو ذا. وانت هني قاعد ما تقول لي. انت هني قاعد ما تقول لي يعني. فكرته ليش كذا انت؟ لا مسكين نايم هالمرة صدق بريء. ليش تتأخر أجل؟ ليش تتأخر؟ تنكب قفل جوالك. 70 مرة اتصلنا الله قاعد يبعاك البوق ذا. هذا الشغل ابو فيصل. ايه زي خل العظام انا بنمزمزهم. خله خلاص. يلا انشب. والله جايين. سويت عيش؟ كافو. لا ما عندك مشروع طيب نكسب من وراء أجر مثل المشاريع اللي فاتت. خلينا نكسب أجر على الأجر إنك تترك الناس في حالها. مو هو طال عمرك حش وفي الناس. عدل بالله عليك. ما لا تخاف بعيد عنك. هذا ما في ثقة.
هذا الكلام المفيد. شفت لما تقول كلام مفيد ايوه مفيد نقول لك اسمع شوف لما تقول انت كلام مفيد نقول لك كلام مفيد. هذا حالاتك لما انت تجي طال عمرك تقول له هلا يا ابو علي ما في يعني اجر مشروع وكذا احسن من الحش. صح احسنت. صحيح. يعني بادر حلم ابو عبد الله ذكرني في فعل الخير. هو ابو عبد الله لا يعلى عليه حقيقه، انسان مهذب ومثقف، واللي قاله عين العقل. عرفت شلون؟ كلامك انت الان له انه يعني في مشروع الاستفاده او اجر، هذا شيء حلو. وثانيا السناب مو كله ضحك. جيب شوف عاد مره وراك انا خفت منه صراحه. زين شوف طبعا السناب عبد الله ابو علي مو كله ضحك وساعة صدق وتخرعون وكذا، لكن انت احيانا تجيب مشاريع حلوه وفيها اجر، ومنها احنا نستفيد ومنها متابعينك يستفيدون في هذا الاجر. بحيث ان اليوم الجمعه احنا لازلنا في الجمعه، يمكن دخلنا الان السبت، لكن اليوم الجمعه يعني لا يخلى اعمال الخير فعلا. نشارك جميع. السناب اداء المتابعين يستفيدوا. السناب اداة صراحه لازم نحن نستغلها في كل حاجه، واقلها كسب الخير فعلا، كسب الاجر الثواب. يحب الخير. دام عندي هالعدد من المتابعين وادري فيهم انهم ما يقصرون ويبون يكسبون الاجر، نعطيهم الفرصه ونعطي روحنا الفرصه انهم يشاركون في الاجر. الحين برتبكم. يسالونك عن اليتامى، قل اصلاح لهم خير. نعم صدق الله العلي العظيم. الله العظيم. مؤسسه خيريه يا ابو حسين اسمها إخاء، مؤسسه خيريه لرعايه الايتام يا ابو عبد الله. ايش هذه تهدف للمؤسسه؟ لرعايه الايتام. تحت رعايتهم اكثر من 3600 يتيم ويتيمه يكفلونهم هالجمعيه، وينتظرون وقفتنا. وبشيء بسيط يا ابو حسين، ريال واحد بالمسج، ترسل مسج وانت في محلك، الرقم يبعد قلبي، ترسل 36 على رقم 50 97 5097 بريال واحد، 97 ريال واحد في اليوم. عاد يا ابو عبد الله الواحد يبي يساهم عن روحه، يبي يتصدق عن والدينا فعلا، عن عياله، عن المؤمنين، بالضبط عن المسلمين. بالضبط. هذا شوف ما قصر، وريال ما تحس فيه. كم 5000 5097 الرقم، اكتب 36 او بحط الحين رابط، رفع الشاشه وحط. هذا الرابط يا ابو عبد الله. الله يجزيهم خير ويجزيهم. بحط الرابط، اللي بيشارك خير يضغطون عليه وبيدخلك مباشره على المسجات. شوف جهزها لك 36 على 5097. ارسل انت، ما لك الا ترسل، بس ارسل. زين. في عندهم والله الصراحه ما رايح يقصرون ان شاء الله المتابعين والجماعه، ما رايح يقصرون، لان كله ريال واحد في اليوم. بالضبط والله ريال واحد، وهذه صدقه عنك وعن والدينك. فعلا. والصدقه بصراحه اهميتها في حياتنا اليوميه ذي جدا جدا مهمه فعلا، لان احنا معرضين للمخاطر اليوميه، سواء عندنا ما تدري ايش تدفع عنك. بالضبط. طبعا والصدقه يعني قنين عن نعرف الصدقه، لان احاديث كثيره عن رسول الله وفضل كثير فعلا، وفضلها كبير وكثير، واجرها في الدين قبل الاخره. فنحث كل من تصل له هذه الرساله بالمشاركه لحفاظا على انفسنا، ومن يسمع ومن يرى. ايوه يا بعد قلبي. يا سلام يعني واقفه مو بحلو، ما يعطيك طعم. كذا صارت ليلى من هبده. ما هذا الميزه اللي مثل دبت خلينا راح نجيب راحه خلاص. جاي يا ابو حسين، جاي الساعه 1 من الساعه احنا والله حق. شوف قاعد من الجوع قاعد ياكل خبز، ما صارت مرقه. يلا جاع وين مسوي؟ خلاص بحط الحين بحطه خلاص. امشي انت لو انك مسوي بقاره ولا قعود. المشكله النار تشتغل، لو جدر ضغط بعد. هلا بالحامل والمحمول. شيك يا ابو حسين، هذا اللي جوك يا ابو حسين. يا سلام. يا حط المرقه. ليش كذا؟ ضحك خليه يقوس. هذا اللي تبي يا ابو حسين. تدري شنو قهرناه الحين؟
بتندي من اكله. لا نقنق بس. لا ما كنا سكين. حط المرقه، حط المرقه دار مدارها. ايوه ايوه يا ابو هارون، ايوه عليك، ايوه الله عليك. الله يا اخوي ماسخ، ما عندك ملح؟ تارسه تراك يا اقصد. في ملح؟ شو ما في ملح نقوم نجيب من الجيران ملح. صراحه مو عليك كلام. هو قاعد هارون تبي ملعقه. لا انا خلاني بالملعقه. حد يركب لي كذا انت حبيبي. انا كيفي. هذا النعمين. هاي بعد نهاري هراي تقول ما في ملح متروس، يعني مضبوط الملح. حسود بس هو. شو وين اللحم ذوب اللحم ما يبي الا كذا. ابو عبد الله يا سلام. حتى الثوم ها. اوف. والثوم حط له ثوم. ها جيب ثوم. تبغى ثوم؟ وخر عني. الحمد لله على النعمه. حسين هاي بعد عمرك يوه. فيها ثوم. لا ما ابي ثوم. عيقاتك جوسيه ها. جوسية طال عمرك ذي. يا سلام على اللحم، يا سلام. ومع بطاطس بعد. حسين